مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير في l'hypermarché ارديس. السلام عليكم، واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ خير، ربي يحفظك. رايحين اليوم نخدموا une recette مع راجل، مراة، عجوزه، شيخ، طفل ولا طفله، ما على بالناش واش رايحين نلقاو. On est en train de chercher في les galeries ورانا رايحين نلقاو كاش واحد ولا كاش وحده اللي نخدموه مع recette ان شاء الله برك يا ربي وتقبل لنا ولا يقبل لنا. ماشي سمير تاع مستر اكس هدايا؟ إيه واش بيه اصاحبي هنا؟ ماشي رونو. واش راح تشري خويا؟ السلام عليكم، واش راك؟ Ça va؟ Ça va؟ لاباس؟ لاباس والله خير. لاباس. وانتايا واش راك تحوس؟ نحوس على فاليزا يا خو، بصح لازمني وحده كبيرة شوية. علاه؟ غير الخير، راح déménager؟ نسيبتي تقول للمراة لازم لك راجل يرفدك، لازم لك راجل يرفدك، قلت بالك نقدر نرفدها فيها في الفاليزا. الله اعلم، بالك انا تاخذ رايي. باش نقدر نرفدها. انا تاخذ رايي، شري fourgon، تقلب شغل fourgon خويا. Bien sûr، jamais سبيغ نحاول. صح انا نعطي لك حاجة واحدة اخرى. راك حاب تهبل المراة ولا ماكش تحب تهبلها؟ لا لا لا، باش تهبلوها، لا لا. تهبلها dans le bon sens. فيها. لازم المراة باش تدبدبها لازم تطيب لها، لازم توري لها بلي كتا cordon bleu وانت تعرف طيب. À part البطاطا المقليه والبيض. ولو كان نفورميك في recette تقبل ونخدموها كيف كيف ان شاء الله. ما كاينش كاع problème، ما كان نديرها هذه. حطها خليها هنا وين نروحوا نديروا la recette. هي OK. تبدل رايك ما توليش ليها. ان شاء الله ما تباعش. غالية بزاف، خطيك منها. بالك غير la recette تكفيك وزيد حنا نخلصوها لك la recette. ما كاش منها. والله Plaisir. هايا معايا نروحوا. اليوم ندور في ارديس. نروحوا les produits frais وان شاء الله on va trouver واش رانا حابين. انا راني حاب ندير لك une recette تاع poisson. النساء يموتوا على الحوت وما يحبوش يطيبوه بزاف. كاينه والله كاينه. تقدر تخلعها ب une recette كيما la recette اللي راح نديروها ان شاء الله. واش راح نديرو ان شاء الله؟ نديرو une recette تاع le poisson بال beurre و on va faire avec une ratatouille très rapide. Ratatouille شغل تشكتشوكه حار، la tomate، الثوم، البصل، الله الله، et on va garnir le tout بها و tu vas goûter، tu vas تاكل حار ولا ما تاكلش الحار تاعك؟ الحار شوية l'estomac على بالي. تاكل ولا ما تاكلش الحار؟ نحبو بصح ندوق. نخدموها بال poivron، نخدموها ملاتيك بالطرشي. تحب الطرشي ولا ما تحبش الطرشي؟ Ouais، طرشي حمر، صفر وتشيني. Ça va donner de la couleur le plat تاعك. Voilà. السلام عليكم. عاودنا ولينا، ما قدرناش نصبروا عليكم، والله ما قدرنا نصبروا عليكم. ولينا البلومي. شفت واش ندو؟ واش حب ال poisson تاع اللي تحبوه؟ ما على بالي، ال poisson كاع مليح، هذاك ما كاش حاجة. اعطيني اوزن لي une dorade الله يسترك تعيش. كبيرة صغيرة؟ Une dorade moyenne تاع 400 350 غرام par exemple. Voilà هذيك نقيها لي الله يسترك تعيش. نقيها لي شاف. شوف كيفاش راهو كي ديك راه طايح عليك شغل en train راهو ينحي دوك هادي راهو يسلخ في الراس. Chirurgie حينك. صح خويا، ها هيك la dorade. الله يبارك. C'est bon، retour واقيلا. نروحوا دوكا نخلصوا في les caisses. Voilà انا لحقنا la caisse. بسم الله. السلام عليكم. Ça va خويا؟ خويا واش راكم؟ Ça va الحمد لله. Donc عندنا حبه بصل. باش تكون على بالك هادوما كاع les produits يتخلصوا soit en espèces soit une carte fidélité. عندك carte fidélité؟ ما عنديش. كيفاش؟ Donc لازم تخلص en espèces. جاتنا 2400، عطي له 2400 ومن بعد نرومبورسيو لك. ما عندناش كاع problème، شي كاع. خلاو الناس دراهم فلاري. افاك شفت ديك لابسه تاع سيت ال portefeuille mais وقيل ما. هادوما les produits تقدر تخلصهم ب la carte fidélité اللي هي تاع ارديس واللي يعطوها لك كي دير les achats تربح des points. Après عندك soit des cadeaux. وين نخدمها؟ هنا في les magasins ارديس، donc au niveau de l'accueil. Donc soit عندك des cadeaux soit des points وين تقدر تشري بها carrément des produits. تفضل. Donc لازم تخدمها. المرة الجاية عليا. لازم ان شاء الله. تفضل. جوزو هيا تفضل. مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير في l'hypermarché ارديس. رحنا درنا les achats مع خونا صالح بالعالي، هذه بالعالي، هذه بالعالي. merci merci. رحنا درنا les achats مع خونا سمير اللي راكم تشوفوه في الانترنت في اليوتيوب بزاف، واللي يدير les podcasts les podcasts les podcasts. Voilà، الله غالب انا نعرف غير نطيبك حاجة اخرى. Donc voilà درنا معاه l'achat تاع le menu تاعنا. Exactement. Donc profitينا شوية في les coulisses باش نربحوا الوقت نتلقوه عنده شغل. On a préparé un peu les mises en place تاعنا. دوك نبداو ب les préparations. هاي سخنت الحالة هنا على بالك. هاي الحاجة الاولى اللي نبداوها شوية زيت. شنو هذا؟ زيت الزيتون. Donc on commence ب les oignons تاعنا. Oui بسم الله. ونبداو نقليو فيهم. Tu vois، شوف تطلع الريحة. Et pourtant هذا غير البصل. غير البصل والثوم. هنا الرند نزيدوه في البصل تاعنا pour le parfumer. Toujours de cette manière-là كرفسو bien وتحطو باش يطلق le goût تاعو. Très bien. ونزيدو زعتره اللي من بعد نحيوها. Oui. ونزيدو شوية تاع الملح. Bien. Et on laisse. Et là نزيدو les couleurs. Les couleurs تاعنا. عباك بديت نجوع. هنايا نديرو l'huile d'olive تاعنا. شوفوا la poêle elle a chauffé. Et tout simplement نحطو le poisson ديالنا باش يطيب. هاي مليح بدات المقله. وهنا نزيدو la tomate تاعنا، كلش من الفوق وكلش naturel et rapide. وهنايا نزيدو راس الحانوت تاعنا اللي هضرنا عليه au départ. Oui. واحد الريحة يعني ونزيدو الحشيش مقطفه. Et on mélange le tout. Plat تاع صيف هذايا. هذا c'est un plat تاع صيف ربيع، يعني كي تبدا سخون الحالة ولا on trouve ça في les restaurants, dans les terrasses. الناس اللي demandent, c'est un très très bon accompagnement de poisson. هايل، فيه le goût، فيه البنه، فيه un tour de magie. وهنا نزيدو له شوية تاع ما pour relever un peu et donner un peu de sauce. Ouais. Et à la fin, نزيدو un peu vinaigre de balsamique pour relever le goût. Ou ça prend pas beaucoup de temps. Ça prend pas beaucoup de temps. هادوما c'est des ratatouilles, la restauration يا ناس الخير qui se font à la minute, ça veut dire à la commande نتاع الزبون ولا تاع le convive ولا تاع le client ولا on prépare ce genre de plat. Et là, on ferme. Donc c'est très important, donc c'est شوف انا ماشي vraiment حاجه واعرة بزاف، وهذه حاجة مدوختني. ماشي واعره. Déjà انا في الدار من ندخل نلقاهم لاصقين في la télé يتفرجوا شاف امين شاف امين، mais في الفطور نلقى غير بطاطا جواز. ما باليش، انا قلت بالك راكم ديروها بصح واعره، ما بالي. Eh oui. Ça va، خلاص اليوم انا نطيب، c'est bon. اليوم كي انت طيب دير لهم ال courage بالك. Ils vont c'est-à-dire يديروا ال courage وتولي شوية concurrence. Mais انا تاخذ رايي، donc راك nouveau marié، غير انت طيب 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 باش تربح، هاك على بالك. واش تربح من بعد؟ اه، تربح بزاف بزاف حوايج. C'est bon، تغلق على روحك. لا لا، تربح بزاف حوايج. والحوته يا اخي ما نسيناهاش. والحوته مازال. شحال الطياب تاعها؟ اه، c'est 3 4 minutes maximum. اه. Pas plus que ça. عيني خرجوا. Voilà. Et là, on rajoute le fromage parmesan تاعنا اللي قطعناه en dés. وهذا le fromage parmesan, il va relever le goût تاع ce qu'on est en train de préparer. Ça va être un goût magnifique qui représente la Méditerranée. Entre temps, la cuisson تاعنا راهي tire à sa fin. تروح تقعد لهيها. Je vais te dresser l'assiette avec un grand plaisir, خويا سمير. يعطيك الصحة. Pour que tu dégustes ça. Et à la fin, il y a un truc à gagner. On va te poser une question. Si tu l'as, tu as le cadeau. Si tu ne l'as pas, eh. Il est offert par l'hypermarché Ardis. C'est la marque Philips qui l'offre pour Ardis et Ardis vous l'offre. يعني من جهتها هي تاني. يا ناس الخير، باش تعرفوا que هاد le plat هذا، avant que tu commences à manger، كاين des astuces اللي نعطيوهم. هاد le plat هذايا لازم ولا chaque poisson que vous avez une pièce، عندكم une méthode de manger: le ventre contre le ventre. Ça veut dire que le poisson ما لازمش يقابلك بالظهر، لازم يقابلك بالكرش باش تقدر، c'est-à-dire tu peux prendre les filets كيما تحب كي تكون تاكل فيهم. Tu vas goûter دوكا. باش تحب تاكل، تبدا تاكل يعني un poisson، c'est très simple. انت اللي دير، انا نوري لك كيفاش. من نقطع؟ تحكم من هنايا. من الوسط نبداو. Voilà، منا ها هيك. ها. Voilà. OK، ah oui، très bien. Et vous commencez à relever votre filet. خليوه يذوق ونسقسيوه même temps على la question fatidique. على بالك بليك عندك un cadeau تديه معانا dans le cas وين vous répondez à une question facile شويه، ويعني هذه est-ce que بنينه ولا لا؟ لا، مليحة هذه. ولا جاتك بنينه تدي ال cadeau، ولا ما جاتكش بنينه ما نمدوش. Voilà. بنينه. هيا ربحت ال cadeau، بصحتك. معاه هاد le cadeau هدايا، il est offert par Philips، مهدى من طرف Philips l'hypermarché Ardis، و l'hypermarché Ardis وكوزينة Ardis elle vous l'a offerte بدورها. نخليك تاكل انايا، وانتم يا ناس الخير خلوكم معنا، ما تروحوش، مازال ناس واحد اخرين تلاقاو بهم ونخدموا معاهم des recettes. حاجة دعينا بالخير وما تنساش دعاويك يهمونا بزاف. سمير، ربي ان شاء الله يكمل لك مع المراة تاعك. Oui. الله يخليك، باش داك العقليه. Voilà، معليش ما كاش مشكل. المهم سلم منا على العجوزة تاعك وربي يطول لك ان شاء الله في عمرك وفي عمر الزوجة تاعك. الحاجة ما تنسيناش، دعينا بالخير يما بابا، على خير.